السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الكبيدات، كيف نتوما؟ مزيانين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا في اتم الصحة والعافيه. ما تنساونيش من التعاليق ديالكم محفزه، وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد من قناتي. واليوم غنعمل لكم واحد الجولة في واحد المتجر اللي رائع رائع، اللي متواجد فيه جميع القفطان المغربي والتكشيطه المغربية، وكذلك اي حاجة بغيتوها والجلابه مغربية. المهم انا الغزالة ديالي مشيت كان بغيت نشري الثوب للجلابه. هذا الفيديو عندي قبل العيد، ولكن ما كتبش يتنزل مع الشغل والضغط، ما قدرتش ننزلو. دابا عاد قلت غنسجل الصوت، عاد بقى لي الوقت قلت غنسجل الصوت وغنشارك معكم الجلابه اللي شريت للعيد. المهم غير الثوب باقا ما وجدت. ايوا الغزالة ديالي هذه هي الجولة. كيف ما كتلاحظوا هنا عنده جميع الاثواب، يعني اي حاجة بالقفطان بغيتيها، اللبسه، قفاطن، المهم اللي بغيتوها تلقاوها متواجدة عند هذا المحل. هذا المحل هذا غير حدايا، عنده جوهره بالانواع، كذلك عنده تسليجه بالانواع، لباسي، عنده كلشي، حتى الثوابات ديال النمر كيف ما كتلاحظوا راهما رجعوا في ال tendance. دابا هذوك الثوابات ديال النمر كلشي فيما كنمشي نشري في شي حاجة في شي محل كنشوف الناس كيشريوهم، راه رجعوا دابا موضة، كلشي كيشريهم. كذلك عنده اللباسي ديال الجوهر، عنده المليفه، مليفه رطبه، بغيتي مليفه دشته، مليفه دربع، المهم اي حاجة بغيتوها غتلقاوها عنده في هذا المحل. ايوا الغزالة ديالي اليوم غنشارك معكم الثوب اللي شريت، ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم وتجربوا. المهم انا ملي جيت نشري انا وبنت اختي مسكينه، خيطت الجلابه وما صدقت لا شي في ضيع على الخياط، وجينا نشريو انا وياها مونسين. المهم هذا المحل هذا عنده التعامل ديالو مزيون، وديما كنشريو من عنده. المهم قلت له غنعمل واحد الجولة في المحل، قال لي واخا يلاه اعمل الجولة ماشي مشكل. عنده الثواب ديال العرايس، عنده اي حاجة كطيح على البال ديالكم غتلقاوها عند هذا المحل. ايوا ان شاء الله يا ربي تعجبكم هذه الجولة هذه. يا الغزالة ديالي غنوريكم الثوب اللي شرينا. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم. المهم نتوما قولوا الراي ديالكم واش مزيون ولا لا. المهم خدينا هذا ديال موطار كيف ما كتلاحظوا، هيدا القفيطنات. المهم هذا راه كيمشي حتى الجلالب، هذا راه ديال الجلالب. بغيتو تاخذوا قفطان خذوا قفطان. المهم هنا خديناه قفطان. كذلك خديت انا هذا الثوب ديالي، عملت انا هذا الخديدار وعملت هذا كمفتوح عليه، يعني عملت خديدار مغلوق وفي نفس الوقت عملت له قفطان من تحت. بغيت نطرزو، بغيت قفطان جلابه بقفطان. ايوا قولوا لي كيف جاكم اللون، واش مزيون ولا ماشي مزيون. المهم خليوا لي في التعاليق كيف جاكم اللون ديال الجلابه. ان شاء الله توجد الجلابه ونشاركها معاكم. شارك معكم الخياطة. المهم اشريت انا وساجه في بعضنا حتى هي الخديدار، غير هي ما عملتلاش قفطان، عملتلها غير جلابه. وصافي ودينا هذاك. بنت اختي بدات الزيتي حتى هو واعر. المهم ما شاركتش معكم نسيتو. وصافي الغزالة ديالي، يلا نخليكم مع الموسيقى، وما تنساونيش من اشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد من قناتي. وهذا الثوب هذا ما عجبناشي ما ديناهشي. صافي هنا هو الاثواب، كتختلف جميع الاثواب هنايا، كل واحد والذوق ديالو، جوهره، نمر، مليفه، تليجه، المهم كل واحد واش اللي كيعجبو. يلا غزاله ديالي، ما تنساونيش من abonner ليصلكم كل جديد من قناتي، وتفعلوا الجرس كذلك. Abonner هو اللي كيطلع la vidéo باش يشاهدوا ناس اخرين. هي الغزالة ديالي، نخليكم في امان الله وحفظه، والى اللقاء في فيديو اخر. خليكم مع الموسيقى. تمشي.